زوار موقع بديل، مرحبا بكم في هذه الحلقة الحوارية. على غير العادة لن أقدم أي توضيحات ولا توطئة لهذه النسخة الواعره ديالو هي في حراك الريف. الحلقة مخافة أن أظلم المحتوى ديال هذه الحلقة. بيلات ولا لقيتيهم واخا تبغي تشريهم كيكونوا بعض الحوانت شوية داخلين. الحلقة لأنه تتضمن معطيات مرعبة. مداوي سمعني سمعني سمعني، انا ندير لك شوية الرعب. سمعني، عندك جوج رونج روفرات، هادشي كيفارو ما كانوش عنده. انت باغي تناضل في البلاد وعندك جوج رونج روفرات وباك تبري ديك النار بلا رخصه ومجرجر البناية، تجي لك العامل ديال المهيدية مهداوي. هذا ماشي نضال، هذا ماشي نضال وماشي معارضة. زير شوية وخليك نزيه. الرمضاني راه احسن منك باش ما بغيتي، وجهك بحال الطبسيل ديال العدس، راه احسن منك الرمضاني. ماشي حد دس معاه ولا لا، حتى حطيتي catégorie اللي جايب الرمضاني فيها سينا و قديش نقولها وفيها انا، فهمتي، وفيها بلا ما نبقى داوي وادومه وكذا، وقلتي ها اللي جايبو مع احتراماتي الياس في رمضان. انا نتمن رمضان احتراماتنا الياس يدير لي الله، ولكن علاش حاطني مع ديك ال catégorie هذه؟ انا ندوز لك وسلم لي على خوك اللي موظف في السجون. داكشي علاش بغيتي تدوي على داكشي اللي طاري تمقرصك مزيان. déclaré déclaré، هذا راه مكحال، هذا déclaré déclaré، راه محلف عليه الفرقة الوطنية. ها هو غيبدا يدخل ليا فيها شي فصل. سير اخويا وما تبقاش تدور بيا. الدراري حاربوا لي ولاد القحاب في كومونتيرات.